ثم كما كتشوفوا معنا الاخوان والاخوات، هذا الخروف اللي غادي نعطيكم الحالة ديالو والوضعيه ديالو وشو الملك ديالهم بطبيعة الحال. خويا العزيز، السلام عليكم، امورك هانيه؟ صحيحه؟ الخروف الثمن ديالو شحال هذا؟ 300,000، 3000 درهم. انتم كما كتشوفوا معنا 3000 درهم، 60,000 ريال، 100,000 فرنك، من سوق الأربعاء طريق الغرب إسلي عفوا، اليومي 17/7/2024. الثمن هذا غير السن ديالو شحال؟ مازال خروف ياك؟ خروف. اللهم يسر اخويا، الله يسر امورك العزيز، اللهم يسر.